زمان من 10 سنين أو أكتر، لو جيت سألت أي حد في مصر أو في الوطن العربي وقلت له هو أنت بتتفرج على أفلام فين؟ الإجابة وقتها كانت بتبقى واحدة ومن غير أي تفكير، وهي إيجي بيست، الموقع اللي كسر هيبة شركات الإنتاج العالمية وفتح سينما مجانية في كل بيت عربي من مصر للخليج. بس هل سألت نفسك قبل كده هي مين الناس اللي كانت بتوقف ورا الويب سايت ده؟ وإزاي مجموعة شباب بدأوا من سايبر في منطقة شعبية ووصلوا إنهم يحققوا ملايين الدولارات ويجننوا المخابرات والأمن السيبراني في العالم كله؟ والأهم من ده كله وهو إنه ليه جيبست الأصلي اختفى وترك وراه الآلاف من المواقع المضروبة والفيك اللي كانت بتبقى مليانة فيروسات. النهاردة أنا جاي أحكي لكم القصة كاملة، إمبراطورية قرصنة الأفلام والمسلسلات، من أول سطر كود اتكتب لحد لحظة الهروب الكبير بالمليارات. البداية الحقيقية كانت في أوائل 2010 وتحديدا في قلب محافظة الدقهلية في مدينة المنصورة. في الوقت ده مصر كانت بتعيش طفرة في استخدام الإنترنت، والشباب بقى ابتدت تكتشف عالم الداونلود. كان في مجموعة شباب عباقرة في البرمجيات، مش مجرد شباب كانوا بيرفعوا أفلام وخلاص، لا دول كانوا هاكرز بجد، فاهمين يعني إيه خوارزميات وبناء قواعد بيانات ضخمة. والفكرة بدأت بسيطة جدا في سايبر متواضع، وكانت الفكرة انهم شايفين المشاهد العربي مظلوم، يا اما يستنى الفيلم في السينما ينزل ويدفع مبلغ وقدره، يا اما يدور في مواقع اجنبية معقدة وفي الاخر يلاقي الفيلم من غير ترجمة. الشباب دول عملوا ماكينة ترجمة عبقرية، بدأوا يجمعوا المترجمين المستقلين اللي كانوا مدفونين في منتديات زي DVD فور أرب وسبسين، وادوهم مساحة ومنصة احترافية ينشروا فيها ابداعهم، وبقيت الترجمة بتنزل حصرية لاسم إيجي بيست. والسر اللي خلى الموقع يضرب في السماء في وقت قياسي ألا وهو كان تجربة المستخدم. إيجي بيست كان أول موقع عربي إنه ما يعتمدش على سيرفرات مجانية زي يوتيوب أو دليل موشن أو غيره من السيرفرات، واللي كانت بتتمسح منها الأفلام في ثانية بسبب حقوق الملكية. الشباب دول بنوا بنية تحتية رقمية خاصة بيهم ووزعوا سيرفراتهم في دول زي روسيا ورومانيا وبلغاريا. طب هتسألني يا كريم، انت ليه قلت الثلاث دول دول بالذات؟ الدول دي بالذات لان قوانين الملكية هناك كانت حبر على ورق، والحكومات هناك ما بتدورش ولا بتسأل انت رافع ايه طالما ان انت بتدفع ثمن الاستضافة باليورو او بالدولار. وده اللي خلى الموقع حصن منيع ضد اي محاولة لإزالة المحتوى. وهنا لازم نكشف سر تقني محدش كان يعرفه. إيجي بيست ما كانش مجرد موقع، لا ده كان نظام حماية معقد جدا. الشباب دول صمموا برامج تشفير قوية جدا كانت بتغير IP بتاع السيرفر كل كام ساعة بشكل آلي علشان يهربوا من عناكب البحث اللي بتبعتها جوجل وشركات الإنتاج لمسح المحتوى المقرصن. تخيل انهم كانوا بيستخدموا ثغرات امنية في انظمة تشغيل سيرفرات عالمية علشان يستخبوا جواها، لدرجة ان في مهندسين في CIA والانتربول استغربوا من دقة الاكواد دي. هم ما كانوش بس بيسرقوا افلام، لا دول كانوا بيديروا حرب سبرانية كاملة ضد اي حد يحاول يوقفهم، وكانوا دايما يا اخي سابقين شركات الحماية العالمية بخطوة، وكأنهم عندهم جاسوس جوا المنظمات دي. نيجي بقى للنقطة اللي بتموت الناس من الضحك والشركات من الغل. تصدق حلوة دي، موت الناس من الضحك والشركات من الغل، ألا وهي الأرباح، الموني. إيجي بيست في عز مجده كان بيدخل له في اليوم أكتر من 5 مليون زائر. فتخيل كده معاي لوهلة حجم الإعلانات المنبثقة اللي هي البوب ادز، اللي كانت بمجرد تضغط ضغطة في الموقع، أي ضغطة عشوائية يظهر لك إعلان كده يقول لك مثلا اربح مش عارف كم، اللي هي الاعلانات فهمتوني صح؟ فالاحصائيات المسربه بتقول ان الموقع كان بيعمل ارباح شهريه صافيه تتخطى 300 الف دولار، ده كان في المواسم القويه، وزيادات مهوله في شهر رمضان. فالفلوس دي عزيزي المشاهد ما كانتش بتدخل في حسابات بنكية عادية علشان طبعا ما يترقبوش، فدول كمان كانوا بيستخدموا غسيل رقمي محترف. الفلوس كانت بتتحول لعملات رقمية مشفرة زي البيتكوين وغيرها، وبعدين تخرج لبنوك إلكترونية مشفرة برضو، ومنها تتحول لفلوس كاش في ايد الشباب دول اللي فجأة بقيوا مليون اللي فجأة بقيوا مليونيرية. ايه جمع مليونير؟ مليونيريات. اللي فجأة بقيوا مليونيريات، اللي فجأة بقيوا اغنياء في العيش.
المهم يعني بقيوا اغنياء وهم لسه في العشرين من عمرهم. رب رزقنا. التحول المرعب حصل لما ايجي بيست قرر يدخل في مواجهة مع الكيانات الكبيرة، لما منصات بدأت زي نتفليكس وشاهد تتصدر السوق. الموقع وقتها طور روبوتات برمجية بتعمل حاجة اسمها الاوتو ريبينج، يعني اول ما الحلقة مثلا تنزل على نتفليكس الساعة 12 تلقاها موجودة على ايجي بيست الساعة 12:05. ساحر. لا وفوق ده كله كمان عشان بس اوريك المصريين عظمه تبقى مترجمه. يا اخي شوف يعني في 5 دقائق بينزلك الحلقه بجوده عاليه ومترجمه، يعني انت اصلا عايز ايه تاني اكتر من كده؟ انت بالكلام ده مش بتلاقيه في المواقع المدفوعه حرفيا. السرعه دي جننت شركات الانتاج في هوليوود، هتموتهم من الموت، لدرجة ان منظمة ACE العالمية اللي بتضم عمالقة زي وارنر براذرز وديزني حطت ايجي بيست رسميا على انه اخطر المواقع اللي بتقرصن افلام ومسلسلات، وصنفته كمان كتهديد مباشر لصناعة السينما العالمية. ومع النجاح والانبهار والازدهار ده طبعا بدأت تظهر مواقع تانية بتقلد ايجي بيست، دي حاجة مفروغ منها، زي اكوام وموفيز فور يو وماي سيما والخ من المواقع اللي انتوا عارفينها هذه واللي منهم انا بستخدم. بس الحقيقة ان ايجي بيست ما كانش بيسيب حد يشاركوا كده بكل سهولة، فدارت ما بينهم وبين المواقع دي حرب تقدروا تسموها تكسير عظم حرفيا. ايجي بيست كانت بتهاجم سيرفرات المواقع دي علشان توقعها في يوم نزول الافلام الكبيره، علشان يضمنوا ان المشاهد ما يروحش يتفرج الا على ايجي بيست وبس، يعني اللي هو احنا كده هنخلوك تتفرج غصب، يعني ما تحاولش. فالصراع ده تقدر تسميه بصراع الجبابرة يعني. وده كله طبعا انا وانت عزيزي المشاهد ما كناش بنعرف ايه اللي بيحصل ورا الشاشة، هم كانوا بيتعاركوا اصلا واحنا مستنين الفيلم بس ينزل. فاللي فات ده كله لعب وهزار، واللي جاي ده دلوقتي حرفيا ده الجد. المعركة الحقيقية بدأت في سنة 2019، يعني من كام سنة، لما السلطات المصرية بالتنسيق مع جهات دولية مهتمة بحماية الملكية الفكرية بدأت تعمل بلوك أو حجب شامل للموقع. بس بتوع ايجي بيست تسكتوا؟ لا طبعا، ازاي؟ ده الفريق كان مجهز اكتر من 500 دومين او رابط بديل جاهزين للاستخدام. يعني مثلا ايجي دوت بيست يقفل يعملوا دومين تاني مثلا يسموه ايجي كو دوت كوم، مثلا يقفل اي بيست دوت كو يفتحوا في اي بي ايجي مش عارف، وهكذا مش هنخلص النهارده. والمشكله اني وقتها انا حضرت الفتره دي وفاكرها كويس ان انا كنت ابقى مستمتع حرفيا. انا كل دقيقه اشوف مثلا الموقع من غير اليو ار ال بتاعه، وهو نفس الموقع ونفس الجودة ونفس كل حاجة، بس اليو ار ال بس اللي اختلف فيه شوية، اختلفوا فيه. بس الضربة الحقيقية ما جاتش من هوليوود، جات من لينا. الضربة جات لما ايجي بيست ابتدى يسرق مسلسلات رمضان حصرية لشركات انتاج كبرى جوا مصر. فالموضوع هنا ما بقاش مجرد قرصنة افلام اجنبي بعيدة منا، ده بقى امن فني قومي واقتصادي. الشركات ده حرفيا خسرت ملايين بسبب ايجي بيست، وهنا صدر القرار لانهاء الامبراطورية دي للأبد. أجهزة تقنية عالية المستوى قدرت توصل للداتا سنتر اللي بتغذي الموقع، وقدرت انها توقع السيرفرات الرئيسية من الجذور حرفيا. في اللحظة دي الفريق الأصلي أو الأباطرة زي ما بيسموهم حسوا ان الدائرة بتضيق جدا عليهم، وان الموضوع ما بقيش مجرد حجب وخلاص، لا ده بقي فيه ملاحقة قضائية وأمنية دولية ومحلية. في الليلة اللي الموقع اتقفل فيها نهائيا حصلت حاجة غريبة جدا على السوشيال ميديا، وهي ان السوشيال ميديا في مصر وفي الوطن العربي اتقلبت حرفيا. هاشتاج ايجي بيست تصدر الترند لايام. الناس حرفيا كانت بتكتب رسائل وداع وكأنهم بيفقدوا بطل قومي مش موقع مقرصن. ومن الرسائل دي رسائل كانت بتقول شكرا يا ايجي بيست انك عيشنا في السينما واحنا مش معانا تمن التذكرة. المشهد ده خلى شركات الانتاج تدرك ان ايجي بيست ما كانش مجرد ويب سايت، ده كان حالة من التمرد الرقمي اللي صعب يتسيطر عليه بسهولة. طيب دلوقتي انت السؤال اللي بيدور في بالك هو الفريق الاصلي راح فين؟ الفريق باختصار سحب الاجهزة بتاعته وقفل الشفرات بتاعته وقرروا خلاص انهم يهربوا بالمليارات اللي معاهم. مستغرب وانا بقول بالمليارات؟ ايوه بالمليارات، لان وقتها ثرواتهم بالعملة المحلية كانت تقدر بالمليارات وقتها، ويسيبوا الاسم مشاع في السوق. علشان كده يا صديقي كل اللي بتشوفه ده دلوقتي هي بقايا او نسخ مضروبة للموقع.
ببساطة شوية هواء واخدين اللوجو وبيحطوا عليه اعلانات مراهنات مشبوهة وفيروسات بتخترق الموبايلات، لكن العقل المدبر اللي كان بيقدم لك الفيلم بجودة بلوراي للأسف خلاص اعتزل وهو في القمة واختفى في مكان ما. ممكن يكون لسه عايش في المنصورة باسم مستعار، وسافر وبدأ حياة جديدة كرجل أعمال. إيجي بيست ما كانش مجرد موقع، ده كان ظاهرة اجتماعية وجامعة علمت ملايين العرب إن الإنترنت ملهوش حدود، وإن القرصنة ممكن تكون فن بيحتاج ذكاء مش مجرد كوبي بيست. الموقع ده خلى شركات زي نتفليكس وشاهد إنهم يرخصوا أسعارهم ويحسنوا خدماتهم علشان يعرفوا ينافسوا المجاني. ومن كتر ما القصة دي درامية وفيها أكشن وتقنية عالية، السينما المصرية قررت تحكيها فعلا. في أواخر 2025 وبداية 2026 بدأت كواليس لتصوير فيلم سينمائي ضخم بعنوان إيجي بيست. الفيلم ده من بطولة النجم أحمد مالك ومعاه مطرب الراب مروان بابلو في أول تجربة تمثيلية حقيقية لي. الفيلم طبعا بيحكي قصة شابين من منطقة شعبية بيقال إنها المرج في الفيلم للدراما، لكن الحقيقة كانت المنصورة زي ما قلنا في الأول، فقدروا يغيروا شكل صناعة السينما من وراء شاشة كمبيوتر قديمة. الفيلم هيستعرض الصراع التقني، إنهم إزاي كانوا بيهربوا من الانتربول وإزاي كانت بتتم عمليات غسيل الأموال، والنهاية الغامضة اللي خلتهم يختفوا في ليلة ملهاش ضي قمر. اهلا بيك في الجديد منه يا صاحبي. الفيلم ده هينزل اول ايام عيد الفطر ان شاء الله. انا منتظر وحرفيا متحمس ليه، لاني انا كاتب الفيديو ده من زمان، وكنت من زمان عايز اعمل فيديو عن ايجي بيست. فبعد ما تتفرج على الفيديو ده، لو الفيديو ده نزل قبل العيد اسكت بس لحد هنا علشان احنا في تاني يوم عيد والفيديو لسه ما نزل، والفيلم ما سمعتوش برضه. انا مستني الفيلم هو الفيلم نزل بس انا لسه ما سمعتوش لاني بمنتج الفيديو. شكرا على حسن الاستماع. تستنى الفيلم ينزل وتروح تتفرج على الفيلم علشان تفهم وتشوف اللي انا حكيته لك ده بعينك. بقى القصه الحقيقيه لايجي بيست بتكشف لنا الجانب المظلم من البيزنس الرقمي، وان الفلوس السهله دايما وراها مخاطر مرعبه، والشباب دول رغم الذكاء اللي عندهم عاشوا سنين في رعب من الملاحقه، ما كانوش عايشين عيشه احسن حاجه. تخيل انت تكون قاعد وكل دقيقه تغير مكانك، وكل ساعه ليك مكان معين وبلد معينه. فالموضوع جد يعني مش احسن حاجه، لكن في النهايه هم حققوا اللي فشلت فيه شركات بمليارات. خلوا المشاهد العربي قدام شاشه واحده يتفرج على اللي هو عايزه حتى لو كان بطريقه غير قانونيه. في النهايه قصه إيجي بيست مش مجرد حكايه موقع افلام وقرصنه، لا دي درس حقيقي لكل واحد فينا. الحكمه هنا ان الذكاء الخارق من غير بوصله أخلاقية ممكن تبني إمبراطورية كاملة في يوم، بس صاحبها هيتهد في ليلة. الشباب دول كان عندهم تقنية عبقرية بتساوي مليارات، بس اختاروا انهم يبنوها في الضلمة، والنتيجة كانت انهم عاشوا مطاردين طول حياتهم، وانتهى بيهم الحال وهم بيحاولوا يهربوا بالمليارات اللي معاهم من غير ما يقدروا يستمتعوا بنجاحاتهم في النور. الهدف من القصة دي اننا نفهم ان الانترنت ملوش حدود فعلا، وان اي شاب من منطقة شعبية يقدر يغير العالم من ورا شاشة وكيبورد. بس السبب الحقيقي واللي تخليك دايما فاكره واللي هو انت هتسيب اثر ايه وراك. هل هتكون مجرد شبح سرق مجهود غيره واختفى، ولا هتكون صاحب فكرة هتنفع الناس وتبني كيان يدوم لسنين؟ لو انت مكان الشباب دول وعندك العبقرية دي كنت هتعمل ايه؟ هل كنت هتختار تبني امبراطورية في الضلمة وتعيش مطارد، ولا كنت هتحاول تنافس نتفليكس وشاهد في النور؟ مستنى اشوف ارائكم تحت في الكومنتات، متحمس للكومنتات بتاعتكم الجميلة. شكرا على الدعم اللي شفته منكم في آخر فترة، وعايز أعرف حاجة واحدة بس، إيه أكتر فيلم شفته على إيجي بيست ومستحيل تنساه؟ انزل اكتب لي تحت في الكومنتات حالا. ولو وصلت للحظة دي في الفيديو فأنت شخص بوسة دي ليك. ولو عجبك الفيديو ده متنساش تنزل تشترك في القناة، عايزين نوصل ل1000 مشترك. شوف انا لحد دلوقتي ما نمتش من امبارح بالليل، عمال اصور والشمس اكلت وشي. والله العظيم انا ما بحبش اشتكي ولا احب اتحجج، بس يعني لازم كده احسسك بشعور الشفقة، فاهم؟ علشان تنزل تعمل لك دم وتنزل تعمل لايك وتشترك. انا تعبت، اقسم بالله تعبت والله. انا اتحركت عايز انام. فوق ده كله انا بصور الفيديو ده في الصيام، يعني انا صايم. رمضان كريم وكل سنة وانتم طيبين، وعيد سعيد. العيد بعد كم يوم يعني، فاهم؟ يعني خلينا نضرب عصفورين بحجر. عيد سعيد عليكم، ان شاء الله تكونوا من العايدين والسالمين، وكل سنة وانتم طيبين.